يا الوقت ان نحارب الفساد الاداري اللي فيها والظلم الواقع على اخواننا وابنائنا الموظفين هناك. طبعا باختصار، معهد الابحاث ذكرني بايام القطاع النفطي السابق، شلليه، تضبيط للمناصب، اللي يبونه يعطونه المنصب حتى لو تخصصه غير 180 درجة على المنصب، محاربة الكفاءات، ومن زمان تكلمنا عن الاستقالات اللي صارت. المعهد يجب أن تنسف إدارته ويأخذ كل حقه. كل الدول المتقدمة والمتطورة يهتمون بهذه النوعية من المعاهد الأبحاث العلمية، لأن المستقبل كله فيها.